السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مازالين في السلسلة الخاصة بالجيستيون دو بروجي أو لا اللي سميناها بلانيفيكاسيون دو بروجي. وفي الدرس السابق كنا شفنا أو تعرفنا على ميثود غانت. في هذا الدرس هذا إن شاء الله غادي نشوفو لا ميثود PERT. La méthode PERT est une technique permettant de gérer l'ordonnancement dans un projet. La méthode PERT consiste à représenter sous forme de graphe un réseau de tâches dont l'enchaînement permet d'aboutir à l'atteinte des objectifs d'un projet. إذن diagramme de PERT أو la méthode PERT فهي واحد لا تكنيك اللي كتسمح لنا نجيريو لوردونونسمون ديال واحد البروجي. وهذا الدياغرام دو بيرت فهو كيكون على شكل جرافيك، يعني رسم مبياني الى صح التعبير. وفي هاد لا ميثود بيرت فكيمثل لنا جميع لي طاش والتسلسل ديالهم، وكيسمح لنا وكيساعدنا نحققوا الاهداف ديال البروجي، يعني نقوموا بالانجاز ديالهم. وهنا لازم نتعرفوا على مجموعه من المصطلحات اللي كنستعملوهم واللي هما دونك اولا عندنا لا tâche. La tâche, elle fait avancer une œuvre vers son état final et on la représente par des flèches. يعني دائما لا tâche كتكون محددة بمدة زمنية، ممكن تكون ثواني أو دقائق أو أيام أو أشهر على حسب البروجي اللي كندرسوه. وغادي نشوفوا مجموعة من لي زيكزيرسيس ونضبطوا هاد الأمور. عندنا étape on appelle étape le début ou la fin d'une tâche، يعني البداية أو النهاية ديال لا tâche. واللي جد مهم ودائما كيتعطى في لي كيستيون هو تحدد chemin critique ونحسبوا هاد chemin critique. Donc, chemin critique représente un ensemble de tâches qui doivent être achevées selon les prévisions afin que le projet soit terminé à temps. Chaque tâche du chemin critique est une tâche critique. دونك هذه واحد الفكرة اللي هي جد مهمة. من بعد قالوا لنا le chemin critique permet de déterminer le délai de réalisation du projet. Pour réduire le délai, il faut agir en priorité sur les tâches critiques. إذن الشمن كريتيك هو مجموعة من لي طاش اللي خاص نقوموا بالإنجاز ديالهم ونكملوهم في الوقت المحدد. وهنايا انتبهوا مزيان لهاد الجملة، الشمان كريتيك هو مجموعة من لي طاش اللي خاص نقوموا بالإنجاز ديالهم ونكملوهم في الوقت المحدد، حيت هاد لي طاش كريتيك هما اللي كيمثلوا لينا لي طاش اللي كيحددوا لينا المدة ديال البروجي. وعقلوا مزيان على شاك طاش دي شمان كريتيك ايت اون طاش كريتيك. ومثلا الا بغينا نقصوا من المده ديال البروجي فكنمشيو وكنشوفوا شنو هما لي طاش اللي هما كريتيك ونشوفوا كيفاش ممكن نقصوا ليهم المده ديالهم. اذا لي طاش كريتيك هما الساروت ديال البروجي، الا تعطلنا في الانجاز ديالهم غادي نتعطلوا في المده الاجماليه ديال البروجي، وإلا نقصنا في المده ديالهم غادي نقصوا في المده الاجماليه ديال البروجي. وغادي نفهموا اكثر في لي زيكزيرسيس ديالنا اللي غادي نخدم معكم. وكذلك عندنا réseau. On appelle réseau au diagramme PERT l'ensemble des tâches et des étapes qui forment le projet. يعني كنقولوا ريزو بيرت او لا دياغرام بيرت اللي هو مجموعه من لي طاش مناش كيتكون عندنا البروجي. نشوفوا الطريقه باش كنخدموا الدياغرام دو بيرت. قبل ما نشوفوا كيفاش كنخدموا هاد لا ميثود بيرت خاصني انني يعني نعطي واحد الفكره توضيحيه فاش كنحتاجوا هاد لا ميثود بيرت او لا ميثود غانت اللي كنا شفنا في الدرس السابق. دونك اي حاجه اي بروجي او لا اي هدف يعني كيحتاج لمده زمنيه معينه او كيحتاج لمجموعه من لي ريسورس، فممكن اننا نطبقوا عليه لا ميثود بيرت او لا ميثود او لا البلانينغ دو غانت. دونك على ابسط مثال يعني غتاخذوا هذا المثال هذا هو اللي غادي يبسط لكم اي اكزرسيس كان عندكم. مثلا انت كشخص يعني بما انك متبع هذا الفيديو هذا اما غادي تكون مازال كتقرا او لا خدام وباغي تزيد معلومات. دونك الا كنتي انت مثلا مازال كتقرا دونك البروجي ديالك او البروجي اللي غادي ديرو يعني كتفيق الصباح وخاصك تمشي توصل سواء للمدرسه او لافاك او على حسب الانستيتو فاش كتقرا المؤسسه فاش كتقرا. دونك هذا واحد البروجي. دونك انت باش توصل لافاك مثلا كدوز من مجموعه ديال المراحل. دونك البروجي ديالك نتايا فاش كتفيق
دونك خاصك توصل لهذا الهدف هذا. دونك هذا الهدف هذا كيتكون عندنا من مجموعه ديال لي طاش، وكل طاش الا وكتدي لك واحد الوقت معين. دونك لا طاش الاولى كتفيق في الاول، دونك خاصك كتنوض كتوضا كتصلي، دونك هذه راه واحد لاطاش واللي كتستغرق واحد الوقت معين. من بعد كتبع واحد لاطاش من بعد، لاطاش اللي من بعد هي انك خاصك تريح وتفطر. دونك هذه حتى هي واحد لاطاش اللي كتطلب مجموعه من لي غوسورس وكتدي لينا واحد المده معينه. من بعد ما كتفطر خاصك يعني تخرج من الدار وتاخذ واحد الموين دو ترونسبور، يا اما غادي تمشي في الطوموبيل ديالك، يا اما في الطوبيس، يا اما في طاكسي، على حسب. يعني هذه حتى هي راه واحد لاطاش اللي كتستغرق لينا واحد المده معينه. من بعد عاد باش كتحقق البروجي ديالك هو انك كتوصل لديك البلاصه اللي باغي. دونك حنايا كناخذوا هاد لي طاش كلهم وكنحاولوا اننا نقادوهم في واحد الدياغرام، سواء بيرت او لا سواء غانت. دونك هذا كان واحد المثال اللي هو بسيط باش تفهموا كيفاش كنديروا لهاد لي بلانيفيكاسيون هادو، اولا كيفاش كنستعملوا هاد لي ميثود هادو بيرت او لا غانت في الحياه ديالنا. وفي لي زيكزيرسيس غادي تفهموا اكثر. دونك نشوفوا واحد المثال كيفاش كنخدموا هاد لا ميثود بيرت. دونك فاش كنبغيو نخدموا لا ميثود بيرت كنقادوا واحد الدائره. اول حاجه كنقادوا واحد الدائره هكا وكنقسموها على 3 ديال الاجزاء. عندنا هذا الجزء هذا وهذا الجزء وهذا. بالنسبه يعني لي بروف ولا على حسب المؤسسات، يعني ممكن احيانا كتلقى يعني هذا الجزء هذا الكبير، هذا النص هذا كيردوه لهاد الجهه هذه، يعني بحال قلتي هذه الدائره هذه كيقلبها شي شويه، يعني كطرج هذا المستقيم هذا كيردو كيولي هنايا. دونك راه يعني لي زانفورماسيون كيبقاو هما سواء هاد جوج ديال المربعات ردهم هاد القسمين هادو ردهم اليمين او لا ردهم اليسار، راه كيبقى بحال حيت لي زانفورماسيون كيبقاو هما كيبقى هاد الدائره مقسمه على 3. دونك كناخذوا واحد الفليش. دونك هاد الفليش هذا دابا غادي نتعرفوا عليه اشنو كيعني لينا. وكناخذوا مثلا كنقولوا هاد لاطاش هادي بي او لا سي او لا او لا لاطاش ا، المده ديالها هو 5. وكما قلنا هاد 5 ممكن تكون 5 السنوات، ممكن تكون 5 الاشهر، 5 الايام، 5 الدقائق، 5 الثواني، يعني واحد لا ديوري معينه، واحد لا ديوري اكس. 5 شي حاجه، 5 الدقائق، 5 الثواني، 5 السنوات اللي كانت. من بعد كنقادوا واحد الدائره اخرى. دونك شنو كنديروا؟ كنقولوا مثلا الا عندنا واحد لاطاش، هاد لاطاش بي مثلا ممكن غادي تبدا يعني من بعد الساعه الثالثه. دونك اوبليتو. دونك هنايا كنكتبوا يعني لا ديوري اوبليتو. هنا عندنا 3 كنزيدوها هاد لا ديوري اللي هي 5. دونك هنايا كنجيو كنكتبوا 8. دونك من جاتنا هاد 8 هادي جاتنا يعني هاد لاطاش هادي ما غادي تبدا حتى 3 مثلا وغادي تستغرق لنا 5 ساعات. دونك ما غادي تكمل حتى 8. من بعد كنقولوا يعني اشنا هي اقصى، يعني ممكن ما نبداوش هاد لاطاش هادي حتى 5 د العشيه مثلا الا بديناها مع 3 غنساليوها مع 8 حيت هي كتستغرق 5 السوايع. وقلنا ممكن نخليو هاد لاطاش هادي ما نبداوها حتى 5 د العشيه مثلا. دونك الا بديناها مع 5 د العشيه وهي فيها 5 السوايع دونك ما غنساليو حتى 10. اذا بالنسبه لهاد لاطاش هادي دونك كنكتبوا هنايا الغوبير. دونك غادي نفهموا من بعد. دونك هنا عندنا واحد المثال هنايا 6 وهذه هي اللي غادي تكون 7. دونك لانه صعيب شي شويه انكم تفهموا هاد الامر هذا يعني بهذا الشكل هذا الا ما خدمناش اكزرسيس، لكن من بعد ملي غادي نخدموا اكزرسيس غادي ترجعوا لهنايا وغادي يبان لكم بشكل اللي هو افضل. دونك بالنسبه لبي شنو كتعني لنا؟ غوبير دو لاطاش، كنسميوها غوبير دو لاطاش. 5 هنايا عندنا ديوري بريفي دو لاطاش، يعني المده ديالها ممكن تكون بالسكوند، ممكن تكون بالدقائق، السوايع، الاسابيع، الايام ولا الاشهر. عندنا 3 و8. هاد 3 و8 هي اللي كنسميوها دات اوبليتو. عقلوا عليها 3 و8 كنسميوها دات اوبليتو. وغادي كما قلت لكم غنشوفوا في لي زيكزيرسيس يعني كيفاش كنجيبوا هاد الارقام كلهم. دونك هذا كان يعني واحد المثال تبسيطي باش نعرفوا كيفاش غادي نخدموا. عندنا 5 و10. 5 و10 كنسميوهم دات او بلوتار. من بعد عندنا 6 و7 عندنا غوبير دو ليتاب.
6 و 7 repère de l'étape. دونك حنا الا بغينا نقراو هاد الشكل هذا شنو غادي نقولوا لا تاش بي هي هذه اللي لا دوري ديالها هو 5 et située entre les deux étapes. يعني هاد لا تاش بي كتواجد ما بين جوج ديال لي زيتاب، ليتاب 6 و ليتاب 7 dont les dates au plus tôt sont respectivement 3 et 8. Donc les dates au plus tôt donc هاد لا تاش بي كتواجد ما بين جوج ديال لي زيتاب، ما بين ليتاب 6 و ليتاب 7 واللي هي كتواجد يعني لي دات او بليتو ديالها هو 3 و 8 et les dates 5 et 10 sont les dates au plus tard. 5 et 10 هما لي دات او بلو تار. دونك هذا هو الشكل باش كنخدمو. دابا غادي نشوفو اشنا هي واحد الخطا اللي ممنوع يعني انه يدار عندنا في هاد الدياغرام دو بيرت. اذا الشكل اللي ممنوع اننا نقادوه او لا نديروه فاش نكونوا كنخدموا على شي اكزرسيس، ممنوع نديرو هاد الشكل هذا. قالوا لينا دو تاش سيمultanées sont représentées par deux flèches différentes en partant de la même origine. دونك عندنا حنايا مثلا لا تاش بي اللي المده ديالها هي 3 ولا تاش سي اللي هي المده ديالها 2 وكيتواجدوا ما بين جوج ديال لي زيتاب، ليتاب الاولى وليتاب الثانيه. دونك ممنوع اننا نديروا هذا الشكل هذا، ما عمرك تخلي يكون عندك التوازي ما بين جوج ديال لي طاش. دونك الا لقينا في واحد ليكزيرسيس مثلا كنا خدامين ولقينا هذا الشكل هذا يعني ضروري نقادوه، ولكن في نفس الوقت كيقول لك ممنوع انك تكتب لي هذا الشكل هذا. دونك شنو هو الحل؟ دونك كنديروا هذا الشكل هذا. دونك عقلوا مزيان، هنا عندنا بي سي يعني جايين من جوج ديال لي زيتاب. دونك شنو كنديروا؟ كنزيدوا واحد لاطاش فيكتيف. شنو هي هاد لاطاش فيكتيف؟ طاش دون دوري نول دون لي ريزون بيرت. دونك واحد لاطاش اللي هي نول يعني المده ديالها هي صفر وما كنسمي يعني كتسمى بلاطاش فيكتيف. دونك شنو كنديروا؟ ها هي لاطاش بي ولاطاش سي. لاطاش بي لا دوري ديالها هي 3 ولاطاش سي لا دوري ديالها هي 2. وباش يعني نحيدوا من هذا المشكل هذا ما يكونش عندنا هاد التوازي هذا ما بين جوج ديال لي طاش، دونك كنغيروها بهذا الشكل هذا. وغادي نخدم معكم اكزرسيس اللي في هذه الحاله هذه باش نفهموا اكثر يعني هذا الامر هذا. اذا اول حاجه اللي نعقلوا عليها انه ممنوع اننا نديروا هذا الشكل هذا، وفاش كيكون عندنا يعني كنعوضوه بهذه الطريقه هذه. هذه هي الطريقه يعني باش فاش كتكون عندنا هذه الحاله كنردوه يولي عندنا بهذا الشكل. اما بالنسبه الى لقينا مثلا هكا فهو مسموح، يعني لاطاش بي و لاطاش سي كيتواجدوا عندنا ما بين يعني سبقهم هاد ليطاب هادي. دونك هاد الشكل هذا يعني مسموح به، يعني كنديروه عادي. كذلك هاد الشكل هذا مسموح به. دونك عقلوا مزيان، هاد الاشكال هادو يعني مسموح بهم، وهذا حتى هو مسموح به واللي هو الحل ديال هاد الطريقه هذه. دونك اللي تعقلوا عليه مزيان هو ما نوقعوش في هذا الخطا هذا، ما نديروهش. اذا في هذا الدرس هذا تعرفنا على لا ميثود بيرت وشفنا يعني مناش كتكون وشنو هو الدور ديالها. وفي لا فيديو الماجي ان شاء الله غادي نخدموا لي زيكزيرسيس باش نطبقوا هاد الامور كلهم اللي شفنا، وغادي راه هاد الامور هادو ان شاء الله راها بسيطه، يعني بسيطه بزاف، ودغيا انكم غادي تفهموهم ويجيكم هادشي يعني بحال كتلعب لانه بسيط بزاف. اذا كتشجيع لينا خليو لينا لايك لا فيديو وبارطاجيو مع الناس اللي كيقراو معكم باش بهكا يستافدوا. واذا كان عندكم اي سؤال ولا اي استفسار خليوه ليا في لي كومونتير ونجاوبكم ان شاء الله. شكرا لكم.